Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, Inch'Allah, غادي نخدمو واحد l'exercice صراحة لي زوين بزاف. فيه شي حاجات ما كنظنش انكم تكونوا شفتوهم. هاد l'exercice عطاه لنا البروف، يعني فيه بزاف ديال لي تروك. alors غادي نبداو بالexercice. ها هو l'exercice كما كتشوفوا فيه 3 ديال لي سالاريي، فيه دي انفورماسيون، فيه 4 ديال لي كيسيون. هاد التمرين هذا ان شاء الله غادي نقسمو لكم على 4 ديال الفيديو، كل كيسيون فيديو. alors l'exercice غتلقاوه PDF في اللين ديال السيت. ملي غادي تيليشارجيوه غتلقاوه لتحت في الديسكريبشن، اللي هو اللي بغى يدخل دابا اللين راه هو www.sge.ml. غادي تلقاوه في لي بولي ديال تريتمون دو سالار. كنتمنى بزاف انكم ديروا بوز الفيديو، تخدموا التمرين، عاد تجيو تشوفوا الكوريكسيون باش تعرفوا فين درتوا لي فوت، شنو هي البارتي اللي ما فاهمينش. راه كلنا دزنا من ديك التجربه ديال ان الخلعه والاخرين وكنكونوا ما ضابطينش لي فورمول، بزاف كيكون عندنا بزاف ديال لي فوت. حتى انا هذا اول عام عندي في لا جيستيون، كنتمنى انني نفيدكم ونستافد منكم. الا شفتوا عندي شي فوت في الفيديو ولا شي حاجه حطوها لتحت في لي كومونتير، راه غادي يعجبني الحال بزاف. الا بنت لكم شي حاجه غلطت فيها ولا طريقه الشرح ما مزياناش، الا عندكم اي فكره اي ايديا حطوها ليا في لي كومونتير ولا حطوها لي في لي كومونتير في الباج فيسبوك. alors on commence. La société de Kala Export emploie 3 personnes. Leur salaire du mois de juin 2014 faut communiquer dans le tableau ci-après. Le tableau fait l'élément salaire de base, date d'embauche, 10 heures supplémentaires, prime de responsabilité, indemnité de déplacement justifiée, avantage en nature, situation familiale. الحاجات اللي مهمين نردكم عليهم لي فيوريسون. Note bien, le salaire de base normal correspondant aux 26 jours de travail à 8 heures par jour. Alors قالوا في هاد فنوت بيان بلي هاد السالير دو باز نورمال اللي عاطينا في هاد الجدول هذا راه هو لو اورير نورمال. واخا ما عطيناش لو اورير نورمال، حنا اللي خصنا نقلبوا عليه. ديال 26 جور، كل جور فيه 8 ديال السوايع. يعني الا بغينا نحسبوا هاد السالير دو باز غنشدوا لو اورير نورمال فوا 26 فوا 8 السوايع. sachant que Monsieur Salah a travaillé 24 jours et elle rembourse un crédit pour un logement non économique de 3500 dirhams, dont 800 d'intérêt. Mademoiselle Aïcha a travaillé 24 jours. Monsieur Allal a travaillé 26 jours et elle rembourse un crédit pour un logement économique de 900 dirhams. La société adhère à la CIMER auto de 3% à la charge du salarié. يعني باش نبغيو نحسبوا السالير من بين لي retenus غادي نخدموا ب 3% et 6% à la charge de patron. يعني هذه فاش نبغيو نحسبوا la charge patronale. Travail à faire: 1. Déterminer le salaire brut global. 2. Calculer le salaire net. 3. Présenter le bulletin de paie. 4. Présenter le livre de paie. Alors في هذا الفيديو هذا نخدموا السؤال الاول اللي هو déterminer le salaire brut global. غادي ندوزو نبداو مع Monsieur Salah. alors كما قلت لكم في الاول خصنا نلقاو لو طو اورير نورمال. يعني كيفاش غادي نلقاو حنايا هاد لو طو اورير نورمال؟ غادي ناخذوا كالكولاتريس غنديروا فيها 10400 غنقسموها على 26 فوا 8 عطاتنا 50 درهم بار اور. يعني لو طو اورير نورمال هو 50 درهم ديال مسيو صلاح. غندوزو دابا لمادموزيل عيشة شحال عندها في السالير دو باز نورمال هو 4160. غادي نقسموها على 26 مضروبة في 8 عطاتنا 20 درهم باغ اور. يعني عقلوا معايا على هادو 50 درهم باغ اور 20 درهم باغ اور. غادي ندوز دابا لمسيو علال. على 26 fois 8 عطاتنا 15 درهم باغ اور. alors
دابا غندوزو نحسبو السالير دو باز. السالير دو باز هو لو طو اوغير نورمال فوا نومبر دور نورمال، يعني هي 50 في 24 في 8 عطاتنا 9600. غندوزو دابا لي زور سوبلومونتير. شنو هي لا فورمول ديال لي زور سوبلومونتير؟ لا فورمول ديال لي زور سوبلومونتير هي nombre d'heures supplémentaires fois le taux horaire normal fois 1 plus le taux de majoration. Alors غنشوفو شحال خدم لينا monsieur Salah. خدم لينا 10 heures, le taux هو 50%, le taux de majoration. alors هي pardon هي 50 fois 10 fois 1,5 عطاتنا 750. دابا ندوزو البريم دونسيانتي. شنو هو البريم دونسيانتي؟ شنو هي لا فورمول؟ هي salaire de base زائد les heures supplémentaires fois fois l'auto. داك لوطو منين كنجيبوه؟ غادي نرجعو للطابلو غنشوفو بلي لا دات دومبوش، نقلبو على لا دومبوش. ها هو لا دات دومبوش هو 2004. حنا كنديرو تريتمون دو سالير ديال 2014. alors 2014 moins 2004 عطاتنا 10 ans. 10 ans جاينا في لا ترانش ما بين 5 ans et 12 ans، يعني لوطو هو 10%. هاد القواعد هادو كاملين، هاد لي فورمول بلو طابلو بكلشي غادي تلقاوهم لتحت PDF لين باش تيليشارجيوهم، ولا تدخلوا للسيت لي بولي ديال تريتمون دو سالير او تيليشارجيوهم. alors شدينا سالير دو باز زدنا عليه لي زور سوبليمونتير ضربناه في 10% عطانا 1035. دابا غندوزو salaire brut global. salaire brut global égale salaire de base plus les heures supplémentaires plus les indemnités plus les primes plus les avantages. alors شنو درنا هنايا؟ ها هي salaire de base les heures supplémentaires prime de d'ancienneté هذيك 1200 1500. نشوفو منين جبناهم. الا جينا للطابلو غادي نلقاو بلي البريم دو عندنا prime de responsabilité فيه 1000. عندنا indemnité de déplacement justifié فيها 200. عندنا avantage en nature فيه 1500. alors إلا جينا ها هي 1200 1500 عطاتنا 14088.5. mademoiselle. alors إلا جمعنا هادشي كامل يعطينا 14085. غندوزو لمادموزيل عيشة. مادموزيل عيشة مسيو صلاح مسيو علال لا ميم كالكول لا ميم فورمول كيتبدلوا لينا غير الارقام لي شيفر هما اللي كيتبدلوا. alors مادموزيل عيشة خدمت لينا 24 jours 8 heures par jour. alors كما الا باقي نعقلو او ديبي دو فيديو راح حسبنا لو طو نورمال لقيناه هو 20 24 فوا 8 تحتنا 3840. alors 3840 هي salaire de base. دابا غندوزو لي زور سوبليمونتير. لي زور سوبليمونتير هو الى جينا الفورمول لي زور سوبليمونتير ايغال nombre d'heures supplémentaires fois le taux horaire normal fois 1 plus le taux de majoration. غنرجعو للطابلو الفوق غنلقاو بلي مادموزيل عيشة خدمت لنا 14 heures. le taux de majoration هو 25. alors 20 fois 14 fois 1,5 عطانا 350 dirhams. alors دابا غندوزو البريم دونسيانتي. البريم دونسيانتي كما قلت لكم الفورمول في الاول هي salaire de base زائد لي زور سوبليمونتير فوا لو طو. غادي نشوفو مادموزيل عيشة شحال خدمت لينا من اني 2014 moins 2008 تعطينا 6 ans. 6 ans جاينا من بين 5 ans et 12 ans. alors le taux هو 10%. إلا جدينا هادشي كامل درنا في كالكولاتريس حسبناه غادي يعطينا 419. alors دابا غندوزو salaire brut global. salaire brut global égale salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. alors داكشي اللي درت هنايا
درت لكم هنايا ها هي السالير دو باز لي زور سوبليمونتير بريم دونسيانتي بقات لنا 600 800 و 700 غنشوفو منين جبناهم. رجعنا للطابلو الاول كاع غادي نلقاو بلي 600 راها البريم دو ريسبونسابيلتي، 800 لانديمينيتي دو ديبلاسمون جوستيفي، 700 لافونتاج او ناتور. الوغ باش هادشي كامل كالكولينا غادي يعطينا 6709 هو السالير بروت جلوبال ديال مادموزيل عيشة. دابا غندوزو للاخر المسيو علال. مسيو علال ديجا هو خدم لينا 26 جوغ الا باقيين عاقلين، هيا 26 جوغ وعطيناهما في الطابلو اصلا السالير دو باز نورمال راه ديال 26 جوغ. الوغ ما غنحتاجوش نحسبوه حتى ديجا عاطينو لينا. غندوزو لي زور سوبليمونتير غنطلعو الفوق غنلاحظو بلي مسيو علال خدم لينا 30 اور. لو طو دو ماجوراسيون هو 100%. الوغ لي زور سوبليمونتير الفورمولا نعاودها لكم المره الثالثه هي نومبر دور سوبليمونتير فوا لو طو اورير نورمال اللي هو لو طو اورير نورمال هو نومبر دور سوبليمونتير هو 1 بلس لو طو دو ماجوراسيون عطاتنا 900. الوغ دابا غندوزو البريم دونسيانتي. البريم دونسيانتي هو salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux منين جبناه هو مسيو علال خدنا في 1999 من 2014 العام زدنا عليها عام هي 15 جاينا ما بين 12 et 20 ans. لو طو هو 15% هي 15%. على عطاتنا 603 salaire de base. SBJ salaire brut global هو salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages كما لاحظتوا هنايا هي salaire de base les heures supplémentaires prime d'ancienneté بقات لنا 300 200 350 منين جبناهم. نطلعوا للطابلو الفوق هيا prime de responsabilité fait 350 ديال l'indemnité de déplacement justifié, 200 ديال l'avantage en nature. Alors داك l'avantage en nature par exemple هذا exemple les avantages en nature راه فيهم بزاف ديال الحاجات انا غنشرح لكم. هاد l'avantage en nature هو كيكون مثلا هاد السيد هذا مثلا كيعطيوه عاطينو مثلا واحد لوجمون ياكل لوجمون لا فالور لوجمون ياكل. دابا داك الديريكتور غادي يمشي لعند مثلا شي سمسار وغادي يسولو غادي يقول له مثلا هاد الدار هادي الا بغيت نكريها للشهر شحال غادي تكون لا فالور ديالها. غادي يقول له هو 1000 درهم اللي هي 20,000 ريال 1000 درهم. الوغ 1000 درهم هي هاد لافونتاج اون ناتور. داك لافونتاج اون ناتور هو واخدو راه اللوجمون ولكن باش كيزيدوا له في الصالير كيشوف ديك لا فالور داك اللوجمون شحال كيساوي وكيحطها له كوم افونتاج اون ناتور. الوغ هادشي كامل الا كالكولينا عطانا 5473. وهكا غادي نكونوا سالينا السؤال الاول. غادي ندوزو للسؤال الثاني باذن الله في الفيديو الماجي.